السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. هادي غتكون هي اول فيديو ديالي في هاد la chaîne. ما عمرني ما زعمت ندير شي chaîne اولا نهضر قدام la vidéo. حتى في les stories ديالي في انستغرام ما موالفش انني كنهضر، اغلبية يكونوا تصاور اولا des reels. وكاينين الناس اللي كيعرفوني قبل ك artiste chanteur، تنكتب بعض الخطرات، كنلحن، mais اغلبية ديال ال contenu اللي كن partager ه في ال social media، انستغرام، فيسبوك، تيكون م basé على الغنى، على tout ce qui est artistique، اغلبية الغنى، الموسيقى ديالي اللي كن partager ها. ف جات الفكرة انني علاش لا ندير un contenu شوية différent. كنت كنفكر انني ندير des vlogs شي شويه، قلت لا، ندير un contenu يكون هكا ثقافي. جربت قبل mais ما زعمتش انني ن poster. هاد المرة قلت لي ليها ليها، la chaîne غيكون فيها ان شاء الله un contenu différent. باقي لحد الان ما حددتش واش نقدر ندير فيها les vlogs، نصور ليكم فيها البلايص اللي كنمشي، surtout que ما بقيتش في المغرب مؤخرا، سافرت، voilà. donc ما عرفتش واش ندير فيها des vlogs او لا نبقى ن partager فيها هي هكا مواضيع نهضروا فيها ensemble، وتعطيوني نتوما les avis ديالكم والاراء ديالكم. المهم ما تديوش عليا، راني ما كان عارفش نهضر قدام الكاميرا، وحتى قدام الناس بعض الخطرات كيتلفوا ليا les mots، فما بالك قدام الكاميرا. اش كنت باغي نقول لكم؟ هادشي راه ما موجدوش، كنحاول نكون معكم spontané ما امكن. اول موضوع اللي نقدر ن partager ه معاكم واللي طاح لي في بالي هو الوقت. كيفاش انا لحد الان دابا في عمري 34 عام وما عرفتش كيفاش العمر هكا كيطير بالزربه. يعني كنحس براسي مازال عندي énergie، باغي ندير هادي وباغي ندير هادي وباغي ندير هادي، ولكن en même temps كنقول كتحس بداك la pression ديال ان اكثر من le quart ديال عمرك مشى. حنا اغلبية كاع شحال نعيشو؟ 60 عام، 70 عام الى طولنا، اخرتنا كتبقى وحده. فتنقول اكثر من le quart ديال العمر ديالي مشى، و كيكونوا بعض الخطرات expectations، شي حوايج تنكونوا déjà راسمينهم في الدماغ ديالنا، وتنقول مثلا انا à l'âge ديال 30 ans نكون درت وفعلت شحال من حاجه، تتكون déjà دايرة في la stratégie اللي انت راسمها، mais ربي تيكون مكتب لك واحد الطريق واحدة اخرى او لا des obstacles اللي كيخليوك انك تبعد على دوك ال goals ديالك. فبغيت نشارك معكم هذا الموضوع. نتوما اللي سمعتوا الفيديو، اللي بقيتوا حتى الاخر، خليو لي في commentaire واش نتوما طرات ليكم، واش نتوما كتحسوا باللي راه واخا عندكم مثلا je sais pas 28، 30، 35، 40، 50 عام، تتحسوا باللي راكم مازال عايشين في العشرينات، ولا مازال عندكم اهداف، مازال عندكم شحال من حاجة بغيتو توصلوا ليها. و voilà، عطيوني تا اقتراحات، بما ان هذه القناة جديده، عطيوني اقتراحات شنو تبغيو تشوفوا، شنو تبغيو ن partager معاكم. انا حاليا ما كرهتش ن partager معاكم vlog ات على البلايص اللي كنمشي ليهم، فين كنخرج، les découvertes اللي كندير، شي حاجة مثلا artistique، événement مشيت ليه، تبغي ن partager معاكم هكا اليوميات ديالي. و aussi ما كرهتش ندير حتى واحد ال contenu تحفيزي اللي تكون فيه la motivation، تكون فيه كيفاش الواحد يحفز راسو براسو، حيت انا واحد الشخص اللي عارف راسي، يعني بعض الخطرات كنكون vraiment motivé وباغي ندير شحال من حاجه، بعض الخطرات صافي كنفشل. فان شاء الله هاد القناة تكون واحد الحافز وواحد ال push اللي تخليني انني ندير بزاف د الحوايج ونحفزكم معايا وتحفزوني حتى نتوما. وهذا ما كان، j'espère نكون خفيف عليكم، وشكرا اللي بقى حتى la fin ديال la vidéo. j'espère ال contenu يعجبكم، وخليو لي commentaire، وعافاكم ما تنساوش like و subscribe وشجعوني. Thank you so much. See you.